نقول لك ما تزيدش تلمسها، قلت لك انا. هو اللي قال لي. قلت لك انا، قلت لك تمسها. ما قلتليش، هو اللي قال لي. دير des gâteaux وتزيد تكذب، والله ما تحشم على العرب. انا دوكا راني نتعلم يا اخو. يا اخو تعلم، خليش يتعلم في راسي. علاه هو راه المشكل ما نتعلمش يا اخو. تعلم في راسي. يوم راه المشكل ياك شعري عاود يموت. ايه. نروح انا دراس راسي محفر يا. يوم راه المشكل 15 jours يعاود ينوض، ريح في الدار كي المرا 15 يوم يعاود ينوض. ما نخدم ما والو. وانت اللي تحكي لك قبلها تاع روحك هكذا. ما نقبلهاش روحي انا، علاش نقبلها روحي؟ انا ما نتعلم في راسي. علاش تعلم في راسي؟ انت راك normal، انت ماكش خدام، انا راني خدام. انا نخرج برا قدام الناس. وين راه المشكل؟ المشكل هكذا يا خويا. انا ديك الشفاي وخرج قدام الناس برا. علاش راسك وراسي كيف كيف؟ ال victime ديالنا ما فهم والو مسكين، وراهو غير ساكت وصابر. تحب zéro. ريح في 15 jours في الدار يعاود ينوض وصلاة نبي نتعلم فيك. تعلمت شوية حط bandeuse ما تكملش. نحي bandeuse ما تكملش، ما تخليش. وانا هو ما نتعلمش نبقى هكذا. حفرتو كيف حفرتو زدتو. شوف شوف شوف. ما يتعلمش في راسي، انا بابا تصدي معاه راسي. يا انا اللي خسرتها. انت اللي خسرت، انا انا نسقمها. انا حكمت bandeuse في ياك انا خسرتها. تسقمها. ارى الله ما انا نسقمها. والي تجيب لي serviette انا نسقمها. تنحى complet دوكا بالله ما هكذا، جيب serviette والي. ياك انا خسرتها. ما توشينيش انت صاحبي، ما توشينيش. راني نتعلم يا اخو. تتعلم. وكيفاش نتعلم؟ راني نتعلم. هو يدبر راسه. انا راني نتعلم، هذه هي خدمتي. انا هذه هي خدمتي. حكمت فيا وبدات تحكي في العرض. normal صاحبي، عاود ينوض الشعر هذه normal. انا دوك عندي عرس. تلعبها مال كمل. ايه نكملوا بال rasoir. هتكا هتكا. ال victime ديالنا راهو بدا يزعف، surtout كي رجعت له راسو حفره. انت يا ولد ولا انت يا اصبر. ما توشيليش راسي انت. انا نهضر معاك. بالك نقطع لك راسك انا بال rasoir. قطع لي راسي. بالك سقم روحك. ما توشيليش راسي انت يا. اسمع ما توشينيش انت، ما توشينيش فاهم. لا بصح ريح. ما توشينيش. ريح. ليش واسمك؟ على ما نحفلكش راني نتعلم، انا اللي خسرتها. تعلمش في راسي، حكم فيا بدا تعلم فيها هنا. علاش كيف كيف؟ كيف كيف؟ كيف كيف؟ حفرت له راسو قالت له كيف كيف. رحم باباك راح تقعد ولا راح تعلم مني يا باش. تعرف شنو تهضر معايا هكذا؟ علاش تهضر معايا هكذا؟ انا normal، شو انت كشك تهضر؟ ما تحففليش انت. شكون اللي خسرها؟ شكون؟ ما تحففليش انت، خسرتها. سيدي علي هو قال لي خدمها، هو قال لي خدمها. هو وسيم. هو اللي قال لي. سمعتني انت قلت له. كمل هكا. ما تكمل بالك توشيني بالله، ماني هدرت معاك، تسمع. سقم روحك نقطع لك ودنك، وش بيك انت زندي جرتك؟ انت مرة تقطع لي ودني، c'est pas la peine توشيني بالله. علاش تهضر معايا هكذا؟ انا نهضر معاك normal، انت جيت في ال tondeuse بديت تحفر. صح. احشم على عرضك يا زيكو، اطلق السيد وخليه tranquille. راني نتعلم، نتعلم لك في راسك يا اخو. ماكش واقف وتشوف عينك. ما نكثرش معاك الهضرة شريكي. ما نكثرش معاك الهضرة. ما نكثرش معاك بزاف وسمع. من الاخر انت ما توشيليش راسك. خلاص ريح. كمل السيد باقي نحف عندك. هكا بالك توشيني انت. علاش تهضر معايا هكذا؟ انا قلت لك بالك توشيني انت. خلاص ريح، خلاص ريح، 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 ريح. انا بالك توشيني، انا نهضر معاك دوك بالانتيك، دوك ندور عليك حاجة واحدة اخرى. كيفاش دور؟ علاش راك تهضر هكذا؟ علاش راك تهضر هكذا؟ علاش راك تهضر هكذا؟ ريح دوك انا نحفلك. ولا قطعت بيدك حد نوض ليك ولا كيفاه؟ انت تنوض ليا. اللي معول عليها راه نخرجوا. نوض نوض. كيفاه تدخل؟ هكا اللي معول عليها. ها يمشي. ايوا معول عليها نخرجوا. ريح. بالك توشيني. ريح. هكا بالك توشيني. نتعلم لك في راسك normal يا اخو، شعري يعاود ينوض. شعري يعاود، هاي نحي لك شعري. هاي نحي لك. علاش انت خير مني؟ وانت خير مني. انا خير منك، انا خدمتي، انا خير منك. انت تعلمت ريح تشوف بعينك واسمك. راك تسمع؟ ماشي كيف كيف صاحبي، ماشي كيف كيف، انا خير منك نتعلم لك في راسك. انا نعطيك poupée في باب نحيلها. انت وال poupée كيف كيف صح يا اخو، شعر واحد. شعر واحد. شعر واحد، هذا دوك comparer poupée ولا كيفاه؟ كيف كيف شعر واحد. شعر واحد. تعال نحي لك شعرك وراح نجيب. واسمك انت ماشي خير مني، انت ماشي خير مني. انت فاش خير مني؟ انا خير منك parce que راني نتعلم، parce que راني نتعلم. تعلم. ايه راني نتعلم. واقف وتخزر هكا. c'est pas la peine توشيني، انا هدرت معك خطر هادي نوض نضربك انا. تضربني؟ ايه نضربك. ريح ريح واسمك. ما توشينيش. ريح واسمك. يا والد نحي لك tondeuse من يدو، خلينا نقول لك حاجة عندك. هكا نحي يدو. كاع zéro. واش ماك نحي يدو. نحي يدك دوك نولو في حاجة. فاش تولي؟ فاش تولي؟ ضربك نغسل لك وجهك. شنو؟ ضربك نغسل. تضربني؟ ايه نضربك. تضربني؟ نضربك يا. مهبول انت يا واسمك، مهبول انت يا واسمك، راه. جي دور لهنا واقيلا. مهبول انت يا شريك، روح ربي يهديك، روح روح يا مهبول على روحك، روح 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 يا مهبول يا، روح روح امشي. روح دوك نغسل لك وجهك. mais انت صامت وتحب الضرب يا زيكو. انت نبقى نستنى هكا، هكا نبقى نستنى تجي توشيني نكسرك عليك هكا. انا هدرت معك بالك توشيني هكا، انت ما توشينيش. ما نهضرش معاك، توشيني نوض نضربك قتلك. ما كاينش كيفاش تضربني، انت مهبول، انت مهبول. ما تعرفنيش. شكون انت؟ شكون انت؟ اللي يقولوا لك. واش يسقسي عليك؟ ريح واسمك تحفف ضربك نطويل. ريح تحفف. راح وراك رايح. انت تضربني. ضربك يا. ريح ريح تحفف، ريح تحفف، خلينا نخدموا، ريح ريح تحفف، خلينا نخدموا، ريح. تخدم راح خدم في السيد، ما تخدمش تا في راسك. ريح ريح ريح، زيد نجيب لك ثانيك، ريح. نضربك. ما كاينش كيفاش تضربني. صح نضربك. فهمت؟ ما كاينش كيفاش تضربني. ضربك نطويك. ما كاينش كيفاش تضربني، روح امشي. خرج. روح امشي. انسى تكسرني، انسى تكسرني، روح امشي، روح. تسمع تجي توشيني نوض نكسرك. روح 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 دوك نفاصيلك وجهك، روح. شحال تحب تهبل وتقلق الغاشي، بصح يعطيك الصحة toujours تلعب لهم على ال moral وتطيحهم في ال caméra cachée. هذا ما قريب ما ضربت، هذا كان بسبة الوالد. والله يا الزبير ما درت فينا، وانت يا زيكو كملت علينا. فخا الكبيرة فؤاد وكريمة ستوديو 62 وخدوني في شعري.